على البدع يا إخواني الكرام، بالأخص على الجنائز، ال3 أيام ولا مصافحة القبر وال3 أيام و40 يوم والسابع. وبعض الناس راهم داروها جديدة يسموها الحولية، يعني من العام للعام لما يمر عليه عام التماد يديروا عليه ثاني الزردة ويجيبوا الطلبة وهكذا. هذه كلها من البدع. يقول لك احنا واش راح نديروا؟ احنا نذكر الله، نقرا القران. نقول له يا اخي العزيز صح، ولكن قراءة القرآن وذكر الله لها تشريع من الرسول صلى الله عليه وسلم. قلنا كيف؟ لها تشريع من الله، ما وديش من راسك، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لو ما دفنش الصحابة يعني في حياته نقول هذا الشيء ما ناش عارفين، وجا بعد الصحابة ما ناش عارفين. الرسول صلى الله عليه وسلم تبدى عليه ماتوا الصحابة ودفنهم، تبدى عليه ماتوا بناته في ثلاثة وهو حي ودفنهم، ما داش عليه 3 أيام ولا 40 يوم، ولا ما يبغيش بناته، ولا ما كانش عندهم الطعام، ولا ما كانش طلبة، كله كتاب من كيف كل شيء موجود.